أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الشمس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح قد أفلح قد أفلح من زكاها من زكاها من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب وقد خاب وقد خاب من دساها من دساها من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود كذبت ثمود كذبت ثمود بطغواها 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 كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث إذ انبعث إذ انبعث أشقاها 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 إذ انبعث أشقاها. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. صدق الله العظيم.